رسالة كنوجهوها لعمده طنجه والناس المقاطعات ديال بني مكادة تيشوفوا الحي ديالهم، الحي محسوب عليهم. راه بزاف هادشي هذا، عينا ما نتشكاو، عينا ما نغوتو، عينا ما نرغبو، اداها فينا حتى واحد صراحة هي هذه. المسؤولين الا شفتهم انا غنقول لهم حشومه عليكم كتعدلوا هذا الشيء في خوتكم، وعاد فقراء اخر عنده غير 60 بلا في رجلو. يعني كنقاسيو حنايا دابا هذه سنوات، حنا كنقاسيو من هذا المشكل هذا. ها الفيديو، ها هو، شوف ها الفيديو عندي مصور، نصبر ما نقطع. اخر عنده خمسة د العوام شاري 5 د الشريف باش يطلعوا ولادو السطح، كيباتوا في السطح، ما كاينش ينعس النهار، لان هذه الخوف، هذه الارواح، هذه. هذا كيجي من فوق كيلوحوه لتحت فوق وكيجيبوا له، كيجيبوا الواد. الواد كيهبطوا لنا؟ لا، ماشي من ال chantier كيهود. لا، زعما الماء كيجيبوا لنا، ماشي الناس. الماء كيجيبوا الماء. الماء كيجيبوا. الماء، الزبل الفوق كيجيبوا الماء، الماء هو اللي كيجيبوا. وهذا يزيد يغلق داك الشيء كامل الا هو دعاوى. لا، هو كيغلقوا هاد الرجال. ما كيتغلق لان الدنيا ما مصلوحاش، الجهة هذه ما مصلوحاش مرة. الساكنة هاد المنطقة كاملة بكار. حنايا الساكنات حي بن كيران سيدي ادريس، عندنا واحد المشكل هنايا في هذا الواد هذا، راه كيدخل علينا الماء، وقدمنا مثلا الشكاية للسلطات، والو، ما عملوا معنا حتى شي حل. سنوات وهذا المشكل عندنا. اييه، دابا حنا هذه 7 سنين هو كيدخل علينا الماء هنايا، ملي كتجي الشتاء كيدخل علينا الماء. ودابا كنطلبوا من السلطات يشوفوا لنا شي حل لهذا الواد هذا. حنايا دائما مهددين، دائما مهددين في هذا الواد هذا. حنا كنطلبوا من السلطات، الله يرحم الوالدين، يشوفوا لنا الحل هذا الواد هذا. راه حنايا كنعانيو بزاف، كيدخل علينا الماء، كيهبط الردمه، كتجي من الزنايق من هنايا. كنطلبوا الله يجازيكم بخير، شوفوا لنا الحل هذا الشيء هذا. دخل علينا الماء، دخل علينا الماء، عمروا الزنايق بالتراب، فهمتي؟ يعني كنقاسيو حنايا دابا هذه سنوات، حنا كنقاسيو من هذا المشكل هذا. حنا الرسالة ديالنا يشوفوا لنا المشكل هذا الواد هذا، ما يبقاش يدخل علينا الماء، ويصلحوا لنا هذه القنطرة هذه هي هنايا. كيجي الكمية ديال الماء ما كتستحملش ديك الماء يهود، كيكون هنايا في هذه البلاصة هذه، في هذه القاعدة هذه، كيكون بحال السد، كيعمر هذه البلاصة هذه بالماء. كيتلاقاو هنايا، فهمتي كيف؟ ما كيجيوش ينظفوا مر؟ لا، ساكنين بن كيران، الماء كيفيض علينا دائما كل عام، ما كنعسوش، كيمشيو لنا حوايجنا، النيبيرات ديالنا، كيمشي لنا كلشي، كيشدونا على القوادس هنايا، كيهود التراب، كيهود الردمه، كلشي عندنا، ما كنعسوش حنا الشتوه كاملة. وعاد القنطرة التحتية فيها واحد القادوس الصغير كيوصل الماء تما وكيرجع علينا كامل كيدور. ايامات اللي طاحت الشتاء راه حنا غرقنا، ما بقينا يظهر فينا حتى حاجة. هبطوا سطولات الزبل الكبارين، هبطوا الفرشيات، الردمه، كلشي تغلق. واخا كنسوها خلاو ديك التراب فوق منا كامل رجع لنا. كنكونوا خايفانين بزاف، انا عندي السكر نكون غنطيح والله العظيم، كنكونوا خايفانين. الماء كيدخل عليكم؟ كيدخل علينا الماء، عندنا ولادنا لتحت، العول ستيتوين، النيبيرات، الكتاره، كلشي. كل عام خصنا نشريو، كل عام. راه بزاف هاد الشيء هذا، عينا ما نتشكاو، عينا ما نغوتو، عينا ما نرغبو، ما داها فينا حتى واحد صراحة هي هذه. حتى واحد ما طالع علينا المرة هذه ولا مرة اخرى ولا هنتينا كتعوم مع راسك. جات عندنا القايده هذيك اللي كانت في الدار البيضاء، جاتنا هنايا قالت لنا خصكم تهزوا. حنا حياتنا كاملة عندنا اكثر من 30 سنة وحنا هنا فين نتهزوا؟ ما عندناش فين نبنيو ولا نمشيو شي جهة اخرى. اللي عدل الواد يصلحوا، راه كل الامور مزيانه. ما كنطلبوا والو، كنطلبوا علما ما يبقاش يفيض علينا هيدا والزبل وحنا نباتوا فايقين. كل يكملوا لنا هالقنطره، سرحوا لنا الواد، هذا اللي كنطلبوا، ما كنطالبوا حتى حاجة. اللي كنطالبوا من السلطات هو هذا، الله يرحم بها الوالدين، يشوفوا حالتنا، يصلحوا لنا هذا الواد هذا اللي خصنا، بارك علينا. حنا من السكان ديال حي بن كيران اللي محسوب على سيدي ادريس مقاطعه بني مكاده. هذه الرسالة كنوجهوها للمسؤولين، كنوجهوها لولاية طنجه، السي الوالي طنجه السي تازي، وعمده طنجه منير الليموري. حنا عندنا القنطرة ديال الواد هنايا كانت فيها واحد قادوس، خصهم يعدلوها، كيتخنق بالماء، كيرجع السكان علينا هنايا من الديار، والماء كيفيض علينا من الديور. الليلة اللي كتكون الشتاء الوالدين ديالنا كيباتوا فايقين باش لان الماء كيدخل حتى من الديور من داخل. وهذه الرسالة كنوجهوها للمسؤولين. والشركة ديال الامانور اللي كتكلم، اللي مكلفة على التنقية ديال الوديان، اللي نقات وخلات ديك الميكات ديال الازبال. حنا جات باش تنقي الزبل تديه، وهي جمعاتو خلاتو لنا مع الضره، وفين هو يبان في الفيديو. كنطلبوا من المسؤولين يتحملوا لنا المسؤولية ديال هادشي هذا وبالنظافه ديال هادشي هذا. وهذه رسالة كنوجهوها للسي والي طنجه السي تازي ومنير الليموري، يشوفوا لنا الحل لهاد الشيء. منسيين هنايا بزاف اصاحبي، حتى تدخل بنادم راسك في مدينة طنجه الكبرى صاحبي. اشو الواد باقي ما كيدخل عليك حتى من الدار، الواد كيدخل عليك جبر واد الحر طالع حتى من الدار. هاد الرسالة كنوجهوها لعمده طنجه والناس المقاطعات ديال بني مكاده، يشوفوا في الحي ديالهم، الحي محسوب عليهم، ما كيجي حتى شي واحد كيجي مقدم هذا كيدوز مع الطريق كيتشوفو كيمشي في حاله. هاد الرسالة كنوجهوها لهم هما عمده طنجه والناس اللي مكلفة بهذا، اكثرية هذا الواد هذا، هذا الواد هذا راه ويجيو يشوفوا، هذه راه كارثة كنعيشوها صح. راه تحشم تكون بنادم تينا ساكن في مدينة طنجه وباقي واد الحر يدخل عليك الدار. طلب بسيط بالنسبة لنا حنا كسكان مدينة طنجه، طلب كيجيني بسيط انا، لان كاين بعض البلايص كيعطيهم اهمية اكثر، وهذا حي محسوب حتى هو راه مدينة طنجه. الرسالة كنوجهوها لهم كاملين، الوالي مدينة طنجه السي تازي والعمده طنجه منير الليموري والشركة ديال امانور حتى هي تحمل المسؤولية في التنظيف ديال الوديان. واش هاد الناس منسيين؟ هاد الناس ماشي مغاربة؟ هادو ما جدودهم ماتوا في الاستقلال كاملين. ماشي الخوف، الناس شاريه كلشي، المظل العواول الصغار وللنساء وللرجال وكلشي كاينين في السطح، حتى ترفد الشتاء كيهودوا، لان الدار دخلها الماء ب3 و4 و5 المترو. وهاد الناس ما كاينش اللي غيتهم، لا pomperos لا المخزنيه لا القايد لا حتى شي واحد. حتى الغدا عاد كيجيو وكيطلوا في الواد، قال جيبوا شي بلاستيك تشطفوا هاد الواد. واش هاد الناس منسيين؟ هاد الناس ماشي مغاربة؟ هادو ما جدودهم ماتوا في الاستقلال كاملين. عيب هاد الشيء، راه هادو مواطنين مغاربة ضحاو وباقي قادرين يضحيو. لا حول ولا قوة. غير بالاصلاح. لا، ما كيصلحوش هادو، كيصلحوا راسهم ولولادهم صافي. كيجيو يطلوا في الواد ويصوروا ويجيبوا هذوك الناس بالبلاستيكات، يعمروا واحد بعض البلاستيكات هنايا وديك ال compresseur. الناس فرحانة كتخرج، قال لك هم غيصلحوا لنا. مشى هذا العام، مشى العام اخر عنده 5 د العواول وشاري 5 د المظوله الشريف باش يطلعوا ولادو السطح، كيباتوا في السطح، ما كاينش النعاس ديك النهار، لان هذه الخوف، هذه الارواح، هذه الموت. الله يا ودي، واش هذا القوم هذا منسي؟ واش هذو ما جاوش شي دولة اخرى؟ مسؤولين الا شفتهم انا غنقول لهم حشومه عليكم كتعدلوا هذا الشيء في خوتكم. وعاد فقراء اخر عنده غير 60 كلا في رجلو واقف مسكين في وسط الماء. انا ما قدرتش نعرف هاد الناس هادو، وخصهم يصلحوا هذيك الجهة اللي مغرقة كاملة، يديروا لها ال voile ويجوزوها، وهذيك وكيكب هذا ومن هنا هو الطلوطه، هو مع الدار ديالو كيصلح. منسي وتمشي تشكي رئيس البلدية يقول لك واش ماشي نعمل لك، اش ماشي نعمل لك، كيتسنى الشهر ديالو هو. هاد الناس هادو ما تنساو في هاد المنطقة، مشاو مساكن، وقلت لك هادو كل الاجداد ديالهم ضحاو على الاستقلال باش جابوا الاستقلال لهاد البلاد. حومه نمشي عند الدار ديالي، ها شوف الفيضان، ها هو الفيضان. انا مشيت غادي عند الدار ديالي ما صبرت ما ندوز نهار اللي طاحت الشتا، فهمتي؟ شاري المظول كامل. انا بغيت parquer الطوموبيل ها فاينه، بغيت ها الفيديو، ها هو شوف ها الفيديو عندي مصور، ما صبرت ما نقطع ما نمشي، بغيت ندوز على الدار ديالي، قلت منها فاينه ورجعت من هنا. ها دائما كل عام دابا، كل عام كيهبط هذا الشيء من هنا، هذا كيهبط حتى لهنا، كتسد هذا الشيء مر. والحل هو يصلح. واش ما كاينش الناس عندها؟ ما كيجيوش عندنا، ما راه حنا كنبغي ندخل غير الزنقة، غير الدار ديالي ما عندي ما نقول، خصني نجوز من ليه. الناس عندها القناطار في 20 و50 و100 كيلومتر في الصين، حنايا باقي عندنا الحفاري، هنايا باقي البنانات ما بغاوش. غير هاد الحومه هذه اللي باقا. الزناقي وهذه واش ماشي كافيه؟ لا ما كافيش، ما الزنقة عدلوا زنقه وحده صافي، اللي عدلوا زنقه وحده. الواد ها هو، شوف الواد من هود من هذا خاصو يتصلح. دابا شو على العواول، شو العواول قداش هما في الصيف هذو كلشي مرضين بالناموس، هذو الناموس هنايا قد الطيور، العوال كلشي مريض. واش الانسان كيجلس هنايا الريحة كضرب كترس الحومه. الله يا ودي، واش هاد الناس منسيين؟ واش هاد الناس ولاد الدولة حتى هما، هذوم ابناء الغد حتى هما يخدموا يدافعوا على. ما تقتيش ها الفيديو فين هو، ها الفيديو قدام، ها هو شو داك مول هذا راه هو فين، ها شو فوق الغوي فوق القنطرة، ما صبرت ما نقوز محمد. هذا بالعام كيعطلوا الناس.